لا تنسى الاشتراك والضغط على زر الجرس ليأتيك المزيد، وشكرا. مجلة المشاهد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غنوضح لكم كيفاش ديروا طلعوا على المبلغ اللي صيفطات لكم منصة الدعم، باش ما تقولوا راه تنقص ولا حيدوا منه ولا راه البنكه هي اللي كتحيد المقابل ديال ذاك الحساب البنكي اللي دارت لك. البنكه هي اللي كدير لك اقتطاع ديال الحساب البنكي. منصة الدعم داك الشيء اللي كتصيفط لك راه كيكون في الحساب ديالك في المنصة. في هذا الفيديو غنوريكم كيفاش ديروا دخلوا الحساب ديالكم في المنصة ديال الدعم باش يبقى ديما عندك الحساب ديالك وتعرف شي حاجة الا جاتك، داك الشيء اللي جاك باش تعرفوا، باش مرة اخرى ما تقول راه قطعوا ليا ولا داو ليا. دابا اش غنديروا الا بغينا ندخلوا للحساب ديالنا في المنصة ديال الدعم؟ خصنا ندخلوا لجوجل، جوجل كروم. هذا راه كلشي عندكم هذا، ها غتدخل هاد جوجل كروم هذا، غتجي حتى لهنا للفوق العنوان ديال جوجل كتكتب فيه www، كدير نقطة، كدير ASD.ma، ها هي مكتوبة عندنا الفوق، هي هذه. خصنا ندخلو ليها، هذه ها هي مكتوبة. إلا دخلتي ليها كتبان لك هذا، كتبان لك هاد المنصة هذه، ها كتبان لك هذه، هذه هي منصة الدعم. هذه منصة الدعم فيها الشكايات، فيها إلا وقع لك شي مشكل ولا شي حاجة كتهود حتى لتحت ديالها لهنا وكدير الشكاية ديالك. ها هي كلشي فيها ها الشكايات، ها هي ها الشكايات. إلا عندك شي شكاية ولا عندك شي مشكل معاهم كتدخل لهاد الشكايات وكترفع الشكاية ديالك للمنصة ديال الدعم. المهم حنا دابا هذا ماشي الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا هو الاطلاع على الرصيد الذي دفعته منصة الدعم إلى حسابك البنكي. اش غنديرو دابا؟ غنمشيو نطلعو حتى الفوق هكا ونمشيو لهاد الشريطات هادو، ها هاد الشريطات بثلاثة هادو كتورك عليهم هكا، كتبان لينا هاد الصفحة هادي. اش غنديرو؟ غنديرو فضاء خاص، هاد البطونة الحمراء نوركو عليها باش ندخلو المعلومات ديال الحساب ديالنا هكا. كتبان لك هاد الصفحة، هاد الصفحة اش فيها؟ فيها المعلومات ديال رب الأسرة، رب الأسرة اللي داير الحساب البنكي ويكون الحساب البنكي ديالو خاص. كنديرو هنا رب الأسرة واش ذكر ولا أنثى، واش ذكر ولا أنثى هكاك. ومن هنا نبداو نسجلو المعلومات ديالنا هنايا، ونديرو la carte nationale هنايا، ونديرو هنا التعريف الرقمي المدني هو المعرف اللي درتي في السجل الوطني للسكان، ديرو هنا ديال رب الأسرة، دايما ديال رب الأسرة. هنا كنديرو تاريخ الازدياد ديال رب الأسرة، نديرو اليوم والسنة، اليوم والشهر والسنة. إلا جاب الله ما عندك اليوم والشهر كدير 1 1 1 يناير. وزيدها السلام. حنا متفاهمين من هنا. الا كملت هاد المعلومات كدير هادي، كتورك على هادي، هاد الارقام هادو كتدخلهم هنا، هاد الارقام 5 د الارقام كتدخلهم هنا وكدير موافق. احنا فهمنا. المهم غنبداو دابا نعمرو هاد المعلومات. احنا دابا عمرنا هادوك الخانات، هادوك الارقام الخمسة الاولين غنديروهم في هذاك ال carré هكاك. دابا بالنسبة للتاريخ الازدياد، اللي ما عنده كما قلنا، اللي ما عنده التاريخ اليوم والشهر كيدير 1 يناير 1 1 1 1 وكيدير السنة، ومن التحت كدير موافق، كتورك على التاكيد هذيك الدائرة اللي لتحت. ملي بغيتي تدخل تاريخ الازدياد راه كتورك على هذا سميتو على السنة هنا، وتختار اليوم ودير تاكيد تعيين، كتخرج لك هاد الصفحة. هاد الصفحة خصك تاكد من هاد المعلومات اللي فيها، تاكد من رقم البطاقة الوطنية وتاكد من المعلومات اللي فيها، ودير البطونه الخضراء. ها انت دخلتي للحساب ديالك، هذا هو الحساب ديالك الخاص بالدعم. غتدخل لهذوك الشريطات اللي الفوق، هذوك 3 الشرطات غتور اللي تحت la flèche، غتورك عليهم غتبان لك هاد الصفحة. هاد الصفحة هي اللي غتبين لك المبالغ اللي جاوك في الدعم، الفلوس، العدد ديال الفلوس اللي جاوك. كتورك على الخانة الثالثة هذه اللي قدام la flèche، كتورك عليها مبالغ مدفوعة، كتخرج لك هاد الصفحة. هاد الصفحة في هاد البلاصة، هاد الدورة الحمراء اللي فيها la flèche، هنا فين غيبان لك المبلغ اللي رسلوا لك. راه ما يقطعوا لك منه والو، الا عندك شي اقتطاع راه البنكه اللي كتقطع الرسوم ديال الحساب البنكي.